عمو، ما عندك فلوس؟ خليك 1000 دينار عمو. ساعدنا عمو. ايش فيك يا معود؟ خليك 1000. عمو، الله يخليك. دقيقة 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 دقيقة، شنو السالفة؟ شنو بابا؟ شنو؟ مو عيب متراسفين الرجال؟ مو عيب؟ شنو احنا مجادي؟ بابا، عيب متعرض لنا. يلا امشي. روح. يلا جناح ابو ثرب، ولك ثربك عشيرة يعيش. امشي، مو عيب تجون صدق صدق. ايش كبره، ايش عرضه؟ ناس جدي. ما تخجل ولا تستحي. انا ادري عمي، خو ما ضوجوك. لا عمي، بس لزقه. لا عوف معود، انت اذا اي شغله عندك قولهم بس. الله يخليك. طبعا انا ابن عمك واخوك. هلا طبعا انا ما وسهلا. جيت من الشارع، جيت من المستشفى. انا راكشيته. ايش بيك؟ انا اهلي بكركوك وجيت من الحله، عندي بناء وعوزت نص double طابوق. ايش قالوا لك عني؟ كلا انا؟ يعني حتى لو كيس بورق. منين اجيب لك؟ مالك. يا معود روح، شنو السوالف هاي؟ صدق كذي، والله محتاجين. كافي كافي، عوف هذا مشكلة. شنو مشكلتك؟ انا وضعي تعبان، حالتي تعبانه، شوفني قاضي الشيش مال حياكه قضي. مبين عليك مبين. انا مشكلتي مرتي. مرتك؟ مرتي. ايش بيها مرتك؟ مرتي مرتي. ايش بيها مرتك؟ غرقت؟ يا ريت يا ريت. شنو اكثر بعد؟ اكثر من غرقت، اكثر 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 اكثر. اخي، مرتك اندعمت؟ يا ريت يا ريت يا ريت يا ريت، اكثر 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 اكثر. احترقت؟ يا ريت يا ريت يا ريت يا ريت، اكثر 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 اكثر. مات؟ يا ريت يا ريت يا ريت، اكثر اكثر. مرتي مرتي محتاجه. ايش محتاجه؟ عدسات. ها؟ عدسات؟ اي. ما تستحون؟ مو عيب عليكم؟ واحدكم مش كبره. قابل جدي احنا. مجاديه وجاي تجدون من عندي، دروحوا شوفوا لكم شغل. هو وينه؟ لكن.